السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا شباب، شلون حالكم؟ حسنين مقطع حسنين وعلي وبهام على ال game. اليوم جعتكم مقطع جديد على Minecraft على mod ال T-Rex. فصدفة كنت اقلب برنامج mod for Minecraft، فطلع لي هاي ديناصور. شنو نزلت ال mod وخلاص وبديت العب، شفت انه ضايفيلي بيضة جديدة و nether star، ما شو مسميها، ما اعرف اسمه، كان اسمه nether star هيجي يمكن. فاليوم راح نواجهه. يعني طورت اسلحتي ودور diamond لانه دمه كلش كبير. اذا اعرف يمه دمه 350، دمه كلش كبير، يعني survival جزء اموت. فهسه حنبدي نحول الى survival و شو السالفة؟ ها يعني شو خلي عنه. هو هذا واحد لاخ لازم ينقتل. ما اقدر اقتل الاثنين، غير عشان حظي. لحظة، وين اللافا؟ لا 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 لا، اكل معود. نزلت هواية هواي مودات فقام Minecraft تلقلق. بس خل اقتل هذا من عندهم على survival. يلا يلا يلا. الله ايه نعم هنسوي. انا اللافا. لا يا اخي، شنو هذا؟ اطلع اطلع، حتى لافا ما اريد. اوقف المقطع الان شغله وارجع ضجت. وهسه شباب وما سويت كل شيء، حاول العالم survival وحبدي اقتل ال شو اسمه ديناصور. خلينا نقول ديناصور جمع نضرب هنا. شنو البو؟ وين السهام؟ معزة مصخم. لحظة، سهام وينها؟ شو كذب ولا سهم عندي؟ لحظة لحظة، وين السهام؟ صدق كذب. شو السالفة؟ يعني اضربه بالسيف ما يتأذى. اي لا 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 الدنيا عند كان. لا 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 يا محمد، لا شفت لا شفت لا شفت لا شفت لا شفت لا شفت يا محمد محمد محمد. موت موت، ابتعد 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 ابتعد. ابتعد ابتعد الدنيا. موت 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 موت. طلع هذا نبر. موت موت موت. قتلته قتلته قتلته. اصبر، واحد لا. موت موت موت. ما لازم زي golden apple، زي golden apple لازم. ايه ايه، زي golden apple. يلا يلا. موت. ما بلايده بس قتلته. هسه بدي كلها مزعه في ال chest لانه خبزة خبزة. لحظة لحظة، اطفئ اطفئ. لحظة لحظة، شايف اخذت شيء. روح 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 محمود. ايه، كتلة خبزة خبزة. لا بس لحظة بس لحظة، خلنا كل لحظة. موت وبس. مثل ما تشوفون شباب، هو هذا ال mod هذا اللي يريد ينزله، حيث عندي lag طبعا مو طبيعي. اللي يريد ينزله ينزل برنامج Mod for Minecraft. احط الرابط مال البرنامج هذا بال description. احنا مسويين عليه حلقة، حط الحلقة هم بالوصف. ما اقول بالوصف، حط الحلقة بالوصف. وتركيبه سهل كلش كلش سهل، ما تحتاج كل شي. بس خليني نزل هذا. lag مو طبيعي. هو هذا البرنامج بيه خراط، بيه سكنات، يا اخي يطلع بي ما مو map، skin مو سكنات، سكنات، texture pack، هواي بيه شغلات. احنا مسوين على شرح، ما يحتاج. بس على ال mod هنا تروح على Mod for PE. هذني المودات انا منزل هواية، جني مودين جديدات هم ننزل بسرعة. هواي مودات، هاي المودات منزلهن. اذا تريد تلعب ال mod تدوس على هاي ال play، هاي ال joystick الجوا، joystick الجوا مال شلون ال joystick الجوا. يفتح لك هواي شغلات، اكو بلوكات موجودة. هاويها لكم ان شاء الله بالحلقة مال ماينكرافت غيرها. و هنا لحظة، اكو هذا اللعب من هنا تلعبون هذا الجوا. هنا خرائط، وهنا مبينات skin، هنا texture pack، هنا ما اعرف شنو هاي، هنا فد اماكن. هنا بهاي السيب اكو اماكن، مثلا اماكن موجودة عندك ماينكرافت مثلا ما تلقاها او صعبة وجود، صعبة تلقاها، هو نطلع عيالك. وهاي ال map وهذا بعد ماكو شي. هسه احط الشرح مالته جوا المقطع الفيديو، ولا تنسى ال like والاشتراك بالقناة. شكرا على ازديادكم، في امان الله.